السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم هنتكلم النهاردة عن كيفية إنشاء أمر توريد لشراء أصل باستخدام تي كود ME 21N. أول حاجة هنحدد كود المورد، بعد كده هنحدد نوع البند، بعدين هندخل رقم الأصل الذي تم إنشاؤه مسبقا، وأخيرا نحدد السعر والكمية ونحفظ أمر الشراء. وهنجرب مع بعض كيفية استخدام تي كود ME 21N. هنسجل تي كود ME 21N، نضغط انتر. بعد كده ظهر لنا شاشة أمر التوريد، هنختار كود المورد وبعدين نروح على Organization Data، نختار أصول ثابتة، انتر. وبعد كده هنروح على Account Payment، هنختار أصول وبعدين ننزل في خانة Item، هنختار Account Assignment وبعدين نختار الأصل اللي تم إنشاؤه سابقا، انتر. وبعد كده هنسجل شورت تكست اسم الأصل وبياناته، السعر، وبعد كده الكمية، الوحدة بيس، وبعد كده نختار ال storage location ونختار ال material group، نضغط enter. وبعدين نروح في condition نحدد ضريبة القيمة المضافة، enter. ظهر لنا إجمالي المبلغ شامل ضريبة القيمة المضافة 114,000. وبعد كده نضغط save ونحتفظ برقم أمر التوريد للاستلام. وبكده نكون اتعلمنا كيفية عمل أمر توريد لشراء أصل، وشكرا لكم.